كابتن زيدان، ليش تأخر كل هالقد؟ ذخيرتنا رح تخلص. هدول حاصرونا، يلا تعوا معي. ما تحملوا أكتر، ما تحملوا، بس ما يكون حدا منهم مات. أخ يا زيدان أخ، والله الظلام ما راح يتركوك ليقتلوك. أمي، لازم أنقذ طارق. هذا الشريط فيه كل شيء، كل شيء. لازم وصله لديالا. خلاص طارق مربوط بهاد. افتحوا الباب ولك، افتحوه. سكروا علينا الباب وحبسونا هون الخونة. الله لا يوفقهم. تحمل يا طارق، تحمل. رح أطلع من هون، أنت كمان رح طلعك إن شاء الله، بإذن الله بطلعك. شو بدنا نعمل؟ ما بعرف يا أمي، رح نشوف. زيدان وقع بالفخ، من هلا هو بإيدنا، وطارق ما حدا رح يخلصه. حلو، يعني فيك تقول خلصنا من زيدان ومن طارق بنفس الوقت. المسكين طارق رح يضل بالسجن لسنين طويلة وحتى يتعفن. أعزائي المشاهدين، إليكم اليوم إحدى النساء التي قالت بأنها تعرف حقيقة الأحداث التي جرت في منطقة أرديل. إيه، القائم مقام القديم يعني طارق كايا بيكون ابني، وهلأ اللي حبسه بتهم مزيفة واللي لعب عليها اللعبة وخلى الناس تطلع ضده وتتهمه بيكون سليمان أبوه. يعني سليمان هو سليمان كايا بنفسه. سليمان كايا مع الناس اللي عم يشتغل معهم بيكونوا أكبر أعداء لهذا البلد. شغله الشاغل إنه يزرع الفتنة بين الإخوة ويخلي الأخ يقتل أخوه. كيف يعني؟ هالمرة عم تكذب، هالمرة الفاجرة كلامها كذب، بهدلت الدنيا. طارق كمان هلا يعني القائم مقام هذا المعلم يلي محبوس هلا بيكون الو. شو عم يصير؟ كيف بتسمح بكل هذا الحكي؟ أنا ما عندي أي علم بهذا كله بنوب، بس رح أوقف الإرسال فوراً. بتسكتها لهي المخلوقة فوراً. إذا هذا الإرسال كمل أكتر من هيك، النهاية أنت فكر فيها. لكن طارق بيكون ابنك. كيف صار هيك؟ معناتها كرمال هيك ما كنت عم تسمح لنا نقتله، وكل مرة بتطلع لنا بحجة. اسكت بقى واتصل بالقناة ووقف الإرسال فوراً. يلا بلا ما تضيع الوقت، يلا. أنا اللي قلته كتير مهم. أخ، شو عملتي أنت؟ يعني شو عملتي؟ قولي شو عملتي؟ بهدلتي الدنيا. هلا أنا كيف رح أحمي طارق؟ كيف رح أحمي ابني؟ الله لا يعطيك العافية يا مرأة، أنت قضيتي علي. شباب ارجعوا لمحلكم. ليش؟ قلت ارجعوا يا شباب. شو صار؟ خفتوا وتراجعتوا؟ وقفوا، اتركوه. بعده خلص. اضرب قوة. وقفوا، قلت لكم وقفوا. يا حراس بكفي، يا حراس لك اتركوهم. خلص بكفي يا حراس.
وقفوا. خلاص خلاص بكفي. وقفوا. قلت لكم لا تتدخلوا. كنا لازم نسمح له يضرب حضرتك. كنتوا لازم تتركوه. طارق كايا، المدير بده اياك. بعتت وراي حضرتك؟ كان بدي اياك تتفرج على هي. أمي؟ من سنين وهن عم يقتلوا الناس على هالأرض وطلبوا إنهم يقتلوا. حرقوا قلوب كتير من الناس. قديش بيوت انهدت بسببهم، بس ما رح يقدروا يتخبوا أكتر. الرجال اللي على راسهم سليمان كايا بوقت من الأوقات كان جوزي. لما اختفى فجأة بلشت دور عليه بس ما لقيته، ومع الأسف طلع هون، بس ما كان عنا علم ذنوب. وبالعمليات غير وشه وشكله كتير. وبعدين ما كفى اللي عمله بأهله وبالناس وعيلته من تعذيب وإهانة. هذا الرجال ما عنده لا رحمة ولا شفقة أبداً. وهلأ كمان بده يموت ابنه طارق كايا. يعني ابني أنا رح يعذبه ويضحي فيه، بس أنا ما رح أسمح له بهالشي أبداً. شو ما رح عملتي يا أسمح أمي؟ له. رح أدافع عن كنت بتعرف ابني. كل هذا الشيء؟ مع الأسف وانا كنت مفكر. ما كان لازم تحكي. بالتأكيد هذا الوقت الغلط. وهلأ أمي شعلت فتيل قنبلة كبيرة كتير. بتكون عملت كل هاد كرمال تخلصك. أي بس يا ريت لو ما عملت هيك. مفكرة إنه يلي عملته مفيد لإلي، بس هذا خطأ فظيع. رح يصير شغلات ما منيحة أبداً. ديالا، ديالا، لا تزعلي حالك، ببوس ايدك. بتعيشوا معنا ومنعيش سوا ومندبر حالنا. أنا ما عاد أزعل أبدا يا أيمن. كل شي بدي إياه هلا إنه خلص، بس إنه يطلع طارق من هنيك بخير وسلامة. خلينا ندعي إنه زيدان يطالع أمه من هنيك ان شاء الله. ديالا خانم، فيك تيجي معي شوي تشوفي اللي صار؟ شوفي. أنا إلي سنين بعرف إنه هربان من قضية تار، ماما؟ بس مع الأسف هو غير وشه وكمان عمل من الظلم مهنة إله. سليمان، يعني سليمان كايا من اليوم ورايح ما رح يقدر يتخبى أكتر. أنا هلأ رح أحكي كل شي عنه اليوم. أعزائنا المشاهدين، بسبب عطل فني نحن مضطرون إلى الدخول إلى فاصل إعلاني، نعتذر منكم. قطعوا الارسال. هي كانت ضربة قوية لسليمان، بس ليش عملت هيك؟ هذا ممكن يكون في خطر عليها. اختي خلينا نروح وناخذها من هنيك. انت ما بتتخيلي هدول شو ممكن يعملوا تمام، فيها. امشي نطلع فورا. يلا. نعم استاذ شوكت. استاذ ايمن ساعدني. الارهابي اللي اسمه مروان خطف ياسمين، ما قدرت امنعه ابدا. شو؟ كيف صار هيك ما بعرف. ياسمين مو هون. ياسمين بين ايدين هداك القاتل. شوي اهدى، طول بالك، حاول تهدي. كيف صار هيك؟ مروان كيف كان بالحبس؟ امتى قبضوا عليه؟ كيف صار هيك ما بعرف. مبين انه طالع بشكل من الاشكال ولحق ياسمين لهون. المسكينة اجت وتخبت عندي، كنا رح ناخذ بانا ونروح. وكيف قدر يدخل لجوات البيت ويخطف ياسمين؟ انا ايدي ورجلي مربطين، ما فيني روح الشرطة. الرجال مجنون، ممكن انه يضرها لياسمين. بترجاك ايمن تساعدني، انا ما فيني اترك ياسمين بايد هداك المجرم. شوكت، ماشي، انت انتظرني، انا جايك فورا. تمام. أيمن شوفي، مروان خطف ياسمين. يا ربي دخيلك، كيف بيعمل هيك؟ تبلي اختي، تبلي، فهمتي؟ نحن مضطرين نلاقيها قبل ما يأذيها، انا رايح لهونيك. تمام أيمن، أنا كمان رح جيب حماتي. تمام، ماشي، انتبهي أنت على كمان. يا الله،
بابا بابا بنتي أمي رح تجي، أنا خايفة كثير بابا. شو إذا أمي ما رجعت؟ لا تبكي بنتي. ليش عم تبكي؟ إذا أمك شافتك هيك رح تزعل كثير. لا تزعلي حبيبتي، رح رجع لك ابنك. وعد مني يا بابا رح رجعها. كرمال رجع أمي بابا، ما بدي يصير لها شي.